سلام المحبة في كل حين، سلام على دجلة الطيبين عليكم يا أهل الرافدين، عمارة بيت القصيد أهلا بكم إلى عدد جديد. يا عراق أيها الجرح السماوي المراق، أيها المزروع في خاصرة الريح على ظهر البراق، لما نهرب من أوجاعك الخضري نرى ريح المنى تجري بنا صوب العراق. يا سماء حرة فيها نباهي بالعلا سبع سماوات طبعا. هذا الذي يتبقى لنا في الخريف الأخير لأعمارنا من جنون الله.